سمحت الدنيا. ان شاء الله تكون مربوحه ونربحوهم ان شاء الله هادو مع CRB، وباذن الله ما يستشفاوش فينا. دخلت 10 9 9 كنت لهنا. باينة مازال عندي l'énergie حتى غير غدوه ان شاء الله كاع. دخلة كيما زمان نعرفوها وتعرفنا، الاجواء راهي راك تشوف اخويه بيناتنا، ان شاء الله تكون مقابله جميلة والجمهور يكون خوا خوا، وال championnat هذا عامها، وان شاء الله ال doublé، ان شاء الله ال doublé خويا. هذه la finale spéciale على خاطر ال CRB jamais طاحوا معنا finale، وباذن الله هذا العام ال doublé ال championnat و la coupe ان شاء الله. جهة العاصمة complet، باب الواد، القصبة، باب الواد كاع، والله غالب هما يلحقوا البير وما يشربوا، ماشي la première fois. حنايا كي نلحقوا finale نديوها ان شاء الله، واحد يكفينا، المهم نربحوا زوج ثلاثة معليش. باينة بالليلي سكرانا كاع نماركيو ان شاء الله كاع. السلام عليكم خويا، ان شاء الله doublé خو ونميريتيوها هذا العام باش خلاص الفرحة شابه، surtout مع ال CRB. الجي حلوة، الحمل حلو، هايلة بنين حلو حلو. يا.